لا. السلام عليكم. حياتي مية هلا. شلونك، اخبارك؟ اخويا العزيز. يابا كلهم باب السراي كله يتغدى عندك. رقم واحد. لحم عراقي خالص، لفه ب1000 دينار. اعمل لي لفه دغشعه. والله تبشر. ايش خلي بين لفي؟ باذنجان. هذا كله حار ها؟ كله حار بحار. لحمك شنو لحمك؟ لحم عراقي ما يحتاج، قصابنا محمد عربه. إيه. يابا يقولون شوية لا ايدك يعني اهل اللحم سمنم. يقول ايدك ترجف، ليش؟ ايدي ترجف؟ ايه ونخلي اللحم. لا. ما شاء الله، هاي ب1000 دينار ها؟ هذه ب1000. ما شاء الله، هاي تجي انا ايش تجي معاه بعد هذه؟ هذا السوق تمام، هذا ان شاء الله ان شاء الله. ايمت تفتح، ايمت تعزل وسم موقعك؟ موقعي سوق اليابسات سابقا، فتح ب5:30 ل3 العصر، باب السراي مقابل السماكه. الله يرزقك ويسهل امرك. أمة محمد جميع.